فيديو قبل ما يوصلنا يتعدى بمراحل، أولها التصوير اللي يرتكز على اختيار ال plan لكل مشهد. نلقاو أول حاجة plan d'ensemble اللي ناخذو فيه ال sujet متاعنا بال entourage متاعو، وعنا زادة plan moyen اللي نركزو فيه على الحاجة اللي باش نصوروها كاملة من غير ما نركزو على اللي داير بها. وأكيد باش نحكيو زادة على ال plan américain واللي ياخو الشخصية لحد الساقين ونشوفوه برشا في أفلام ال western. وكيف نقربوا أكثر نوصلوا لل plan taille اللي ياخو الشخصية في النص، وال plan هذا يستعملوه أكثر في ال interview. ونبقاو نقربوا لل détail حتى نوصلوا لل gros plan اللي يركز على ال détail ويحطو en valeur. وكان مازلت تحب تعرف أكثر تابعنا.